مرحبا، اليوم حنعمل ريفيو iOS 14 بالتوان، تابعونا. بداية بدنا نحكي عن الويدجتس صار شي كتير حلو بهيدا الابديت. لتعمل ويدجت بتكبس edit home screen البلس على اليمين وتنقي اي ويدجت موجودة هون، مثلا الفوتوز، تنقي السايز وتكبس add widget. كمان صار فيك تلغي اي ابليكيشن موجودة هون، اما من لغي الصفحة او نلغيها بتكبس على add to library. حديثا عن اللايبرري، صار كل شي بتمحيه بيوصل على اللايبرري وفيك تاخده من هون. وسيري صارت احسن كمان، صارت كومباكت وصارت اذكى. صار بس حدا يتصل فيك بتبين صغيرة، صار فيك تعمل سوايب تو ديسمس او ترجع تكبس هون ترد على الكل. واكتر فيتشر عجبتني بيناتهم هي picture in picture. اذا عم تحضر فيديو على السفاري تحطه فول سكرين، تكبس بلاي، فيك تطلع براته وتشوفه برا، فيك تكبره او تصغره او تحطه على جنب لتسمع بس الاوديو. حديثا عن السفاري، صار فيك تغير الديفولت ميل وبراوزر ابس ليصيروا غير ابل ميل وسفاري. وكمان صار في فيتشرز اكتر من هيك مثل باك تاب، ساوند ريكوجنيشن وترانسليشن. اذا عجبكم هذا الفيديو حطوا لايك وسبسكرايب، بنشوفكم بعدين.